كلشي بخير، كلشي مزيان. ما كاينينش الشرافه اللي تيصدعونا. ها انتم ديما من الزهر تنجي حدا شي parc او هنا واحد ال parc، ما كاين لا شراف تيشطحوا ولا والو، الحمد لله، لا صداع لا حتى شي حاجه، مزيان. كاين شوية الاشغال ولكن ما تيتسمعوش. المهم دابا نمشيو نفطروا. انا نخلي الكاميرا تشارجا لان خليتها الليل كله ديالها تشارجا والصباح ما لقيتهاش، لقيتها مازال في نفس la charge. نخليها تشارجا، نمشي ناكلو كلشي ونطلعوا ناخذها. يلا. هانتوما الاثمنه لهذا الفندق اللي تسولني على الاثمنه ديما. هذا une personne، لا prix minimum ديال une personne، لا prix maximum ديال البيت une personne. هادو ديال deux personnes، prix minimum، وهذا prix maximum. هادشي اللي كاين. هادشي داك باغي تهرب ما تخلصش. هو خوكم في المترو في باري، غادي دابا عند حمزه. شكون مازال عاقل على حمزه؟ لابد تكونوا مازال عاقلين عليه، ماشي بزاف دابا، شي 3 شهور باش كنت في شونغاي. هو تيقرا هنايا في باري. حنا وصلنا فين ساكن داك الدري، station فين ساكن. غنطلع نقلب على دارهم فين، صراحة ما عرفتش فين البلاصة. صبر ندوزو من هاد الكرسي وحنا خارجين للنور. المهم الدري عطانا ال plan، قال لي ال parc قدامه، هو ساكن en face، donc normalement هذا هو ال parc غالبا غالبا غالبا. او جو زوين، غالبا غتكون cité فين ساكن هي هادي en face، ولكن ما متاكدش. حنا دخلنا. فين هي؟ فين هي؟ فين هي؟ اي صور شكون معنا؟ حل الشارج محل. انا حنا وصلنا عند حمزه، غنساينو دابا تيخرج. زوين هاد البلايصه فين ساكن، والجو مشمش اليوم. والله الا جبت لهم جو زوين. عرفتي شفت في ال météo قال لك الجو خايب هادي، قلت تفو عندي 3 ايام في باري وغدوز كلها شتا وكلها جو خايب، والحمد لله شو السما زرق. عرفتي لدرجة سميتو حمزة قال لك جيب معاك parapluie. انت يا هو خارج. ال réveil ديالي تيصوني، سير فحال. زوين عندكم بليصه هنايا. جاني البرد. ويلي. السلام عليكم. السلام. بخير. بخير. الله يسلمك. لاباس؟ كلشي مزيان. بخير. ايوا هادشي عندكم الدنيا زوينة هنايا. اللي تنقرا تما كاين هاد ال Tunisiens. كلشي كدا عندي، وشفت كاين كلشي. الباب راه قلت لك ما عندكش فين تلف normalement. Oui. هنايا au moins تتقرا اللغة ديالهم الفرنسية. شوف هادشي زوين عندهم الصراحة. هادشي راه تيديروا غير بالضحك، فهمتي؟ آه. غير لاطو داروا لهم exposition artistique وخلاوها. وجاو كيرسموا ويخربقوا ويعلقوا. مزيان اسيدي مزيان، الله يبارك فيك اخويا. كاين شوية البرد ياك؟ لا جو زوين. زوين ولكن راك مجوكتكم. Bien sûr. لا شتي لي انا شنو لابس راه لا ما تخرج. باش نخرج. واحد الراجل خارج نصكم. دخل واحد ال boulangerie، هذاك ال boulangerie فهم دخل الشك، هو يسول واحد اخر قال له واش كاين البرد برا، ومازال الراجل داخل وخرج قال له والله جا البرد. فهمت؟ تعجبوا علاش داك السيد بدا. صبر صبر صبر، مازال مازال، حيت عندي شي وحدين اخرين اللي خبعتهم تنشرو كلشي عاد. حنا وصلنا في ال chambre ديال حمزة، وراه la chaîne كبرات على اخر مرة كنا la chaîne كنتي بنتي فيها. فراسي فراسي، donc ال clients جداد. بزاف ديال ال clients جديد، راه تبارك الله شي 7000 واحد زايد يمكن على ولا كثر على اخر مرة تشوفنا. شتي الكادوات اللي خلاو لي صحاب طنجي. هاكا الدري كان معنا في طنجي في الشينوا، وها هما قال لك الكادوات اللي عطاوك فينهم هادشي. هذا ديال طنجي، هذا. ياه. شتي اللوغو ديال لندن. ها انتم l'université ديالنا حاضره في كل مكان. كل مكان حتى في باريس. سير. داك اللوغو زوين، راه بنادم واه. كيشوفو كيبدا يقول لي وكيفاش وكذا. والله. و المهم la chaîne حاضره معنا بكل قوة. Les souvenirs ديال البلايص فين كنت كنسافر تما. Les médailles. الكاس الاخر. ها انتم كاس شينوي مع براد مغربي، سير على الله. داك الكاس راه شينوي جابوني، داروا الخاطر لكل شيء. ياه. اتاي بالإقامة، النعناع. الله، كتشموا الريحة في الفيديو. الفيديو ولا مازال ما الحمد لله داكشي مشى مزيان. لقيت واحد الاستاذ شحال ديال les corrections رد عليه غير في جوج صفحات les équations. قولوا لي اذا فهم شي واحد شي حاجة يقولها لي. نورتها. تيكون الكري غير نورتيها. اجي من يلا قلت ليه انا اللي نورت لهم باري. ها انتم ديما تيبقاو يتشكاو علينا، ما كايناش الشمس، ما كاين اخويا راه كاينه، كاينه. خصنا شي نضاضر دابا نشريهم. جاو جابها والله. شتي. هذه سميتها la Cité internationale universitaire de Paris. وشنو فيها سيدي؟ فيها des résidences، des maisons، des résidences. دابا خصني نبقى ندير بحال هكا لان الا ندوز انا على الجهة اخرى. voilà، دوز شي اخرى حسن حيت اليمين. ديكو فيها des résidences باسماء ديال العدد البلدان، des maisons فيهم la maison du Maroc، هذه maison de Canada، ولا la maison ديال المكسيك ولا ديال، المهم كل بلاد كدير la maison ديالها اللي هي résidence destinée les étudiants ديال ديك البلاد هذيك. صبر واحد القضيه. نعم. عرف راسك بعدا اللي الناس اللي تيعرفوك شنو الناس اللي تدير. كيعرفوك، اللي ما كيعرفوكش اش تدير؟ لاعب كرة قدم. سميتي حمزة، ساكن وتنقرا في باريس هاد الساعة، وتعرفت على فخر الدين في شنغهاي. المهم هو حصل لنا الشرف نتلاقاو في عاوتاني في فرنسا. عاوتاني في فرنسا، عاوتاني في باريس، وكل عام وانتم بخير. إن شاء الله. وعاش الملك. donc كنا كنقولوا ان هذه سميتها la Cité internationale universitaire de Paris، وهي واحد الحي سكني ديال الطلبة فيه des résidences باسماء البلدان، كل بلاد كدير la résidence ديالها وكت destiner للطلبة ديالها وكل شيء. غالبا تكون ديال المغرب. كاينه la maison du Maroc، واللي زوين في هاد la cité هو انه en général تيحاولوا la maison ديال كل بلاد كتحاول دير la résidence ديالها تكون اجمل ما يمكن. بحال دابا la maison du Maroc راه فيها، الى كتاب ومشينا لها وخدينا منها شي تصاورات وهذه، غادي يبان لنا داكشي مديور ب l'architecture traditionnelle marocaine، دايرين داخل واحد الصالون marocain، وهذه زعما البراني فاش كيجي لديك البلاصة كيقدر يشوف الهندسة المعمارية التقليدية ديال البلاد، كيشوف شي لمحات منها وهذه وكتعجب. هايدا وتيديروا باين كنت تيديروا des événements مرة مره. les événements ديما تيداروا، عندهم واحد la salle de conférences في ديك la maison du Maroc اللي هي معروفة هنايا في باريس في اوساط الجالية المغربيه، حيت كيداروا فيها des événements بزاف، محاضرات، سهرات فنية الى اخره. donc هي واحد العنوان اللي معروف عند المغاربة هنايا في باريس والضواحي ديالها. donc حنا هاد الساعة راه كنتساراو تحت اشعه الشمس الساطعه اللي كاينه بمساعدة ديالي والفضيل ديالي حيت جيت انايا هاد النهار هذا. جاب معاه شكرا. في ال parc ديال ال cité universitaire، هو زرده parc، انتما كما كتشوفوا ال gazon، الشميشات، الشجيرات، راه غير الحال بارد وحنا وسط السيمانه، اما normalement في ال week-end وفهادي راه تيكون عامر بعباد الله، يجيو يلعبوا ويجريو ويبيكنيكيو هنايا وهلم جرا. ملاحظة ديما باش نشوف الاخبار تيقول لك باري فيها pollution. صراحة قارن، انت راك كنتي في شنغهاي وكنتي في بحالي. في انا راه قلت لهم بعدا شنو راه. هذه وحده من les résidences ديال المانيا. donc باين البني ديالهم سبحان الله العظيم، انت بحال طونجي في قلت لك بحال دوك العمارات اللي كاينين في طونجي. نكملوا القضية ديال ال pollution. هادشي راه شوية كبير. donc اللي هو هنايا اللي هو في صراحة هو صراحة الله الراي ديالي الشخصي هو ان ديما باريس كتبقى من ناحية الجودة الهواء تبقى احسن من شنغهاي. بزاف ياك. ما فيه شك. حتى الريحه زوينه. كاين واحد العامل اخر هو شنغهاي راه مدينة كبيرة بزاف بالمقارنة مع باريس. صح. شحال من واحد ساكن في باريس؟ المدينة بالضبط فيها شي 2 المليون، 2 المليون وشوية ديال السكان. اخرى راه اكثر من 10 المرات كبر من وما يسمى ب l'Île-de-France اللي هي باريس والضواحي ديالها كاملة فاش كتجمع تعطيك تقريبا شي 12 مليون نسمه مفرقه على واحد ال territoire اللي هو كبير وفيه بزاف المساحات. alors que شانغهاي راه عندك واحد 25 مليون مجموعة في بلاصة مدكسه. فلذلك انا كان كيبان لي من التجربة ديالي في شانغهاي ان اسوء ما كاين تما هو غير ال pollution ديال ال circulation. الطوموبيلات كيسركلوا بزاف وتيديكاجيو بزاف ديال الغازات وهذه كتشمها فعلا بحال مشيتي للدار البيضاء باب مراكش ولا المدينة وديك البلايص اللي فيهم l'humidité طالعه وال circulation ديال الطوموبيلات كثيرة والهواء ما تيدورش بزاف. انتم شوفوا المنظر كي داير. داك المبنى اللي هو يسمى بال maison internationale اللي هو ال bâtiment principal ديال ال cité universitaire، تما فين كاين الادارة ديال هذا الحي الجامعي كامل وفين كاين عرام ديال المصالح، اشهرها في اوساط الطلبة هما ما كاين في ال sous-sol اللي هما la piscine، salle de musculation الى اخره. ال resto تا هو راه كاين لهيه، donc هذه صراحة زوين. هذه المرافق. style زوين. ومبني على شكل les châteaux parisiens ديال 18 ولا 17 siècle، ولا غير شيرت بهاد 18. فهمتي ديك اللعيبه، شوف باش تبقى تقول ديك 18 17، نقولوها مرة مرة باش نبانو قاريين. فبما انك في واحد البلاصة اللي هي internationale وكل بلاد كدير فيها الهندسة المعمارية ديالها، جاو الفرنسيين بحكم انهم هما مالين البلاد اكبر مبنى على شكل واحد من les châteaux parisiens هنا نيت في وسط ال cité. مزيان، واعر. وفيه حتى هو قاعات المحاضرات، وهذه مرة مرة تدخل لهم في اطار des événements كذا، داكشي زوين. زوين. beau à voir. ها انتم، هادشي اللي كاين. هذه لبنان. هكاك. la maison du Liban. ها هما لبنان، اختلاف الالوان يعني اختلاف ديك الفلسفات، يعني اختلاف الثقافات اللي موجودة في لبنان، والناس يعني من جميع الديانات، جميع الاعراق. تنكذب عليكم اصاحبي. فخر الدين بغى يعمر الفيديو باش ما جاب الله. لا. حنايا اسيادنا جايبينكم مرة أخرى la tour Eiffel، هاد المرة بالنهار. المهم أنا داير لكم هاد الحديدة للبيع، اللي بغى يشري ها هي الرخاء. ها انتم كيما ديما، ها واحد شنو هو، يلاه تزوجوا، ما جابوش النقافه معاه، حيت اخر مرة ديتهم دوره في شونغاي. وياه، لا لا، سميتو في شونغاي تيكون فوتوغراف، تيكون واحد تيعاونو، عاد تيكون تتكون. تتكون معاهم حتى تتكاد ليهم. كسوه. هذاك النهار قلت لهم النقافه، بداو تيضحكوا. عندهم. ها انتم. الله يرحم الله خونا الشميشه. سي اقول لي شكرا. احنايا في Sacré-Cœur ياك؟ ما يسمى بالسكر. ما يسمى، وها هو. صور كاميرا. ها هو هنايا. المهم شنو هو هذا؟ ها؟ شنو هو هذا؟ اشرح لينا شنو هو هذا. كنيسة Sacré-Cœur. دي عرفتي راه تترعد لان عيات كنت هاز هذه اللي هاز هاد. تقل. وريهم شنو كنت هاز. هاد. هات. la bête noire. هاد الزرواطة. الزرافه. شحال وانا هازها. واخويا. طرق كامله. انت اللي بغيتي. ها انت. انت اللي عندك العائلة في يوتيوب. هكاك، شوف هنايا، ما تشوفش هنا. انا كنشوف تما. صافي، هاد البلاصة شنو قلتي؟ هاد البلاصة سميتها Sacré-Cœur، وهي وحده من الكنائس المشهورة عندهم هنايا. بكثر من هذا الشيء ما نعرف ما نقول لكم، حيت اخويا الغالب الله حنا ما كان. المهم هذا الشيء حرام. لا، صراحة الله الثقافة ديالنا شوية ضعيفه، واللي صراحة الله اللي بغى يتعرف على معلومات قلب اكثر في الانترنت. ما يعولش على هذا ولا عليا. لا، انا حنا جينا تنحوسوا. حنا غير تنحوسوا، حنا غير تنتصوروا. منظر زوين فهمتي؟ الصراحه، والجو زوين اليوم. هانتوما شوف. السما صافيه. هانتوما السما، شوف السما الشميشه. زرقاء. شوف الشمس صافية. كتبان. الشميشه ما فيهاش غيامه وحده، سبحان الله. انا عارف ان الا جاو الشناوه لهنا غادي يدوزوا نص حياتهم كيصوروها في السماء. مساك.